قولكن هو حنين لفنجان القهوة تحت عريشة العنب، أم قعدة منقل بليلة شتي مجنونة منصير فيها مع عاصي ومنصور وبالمخفي عن فيروز وريما، نسأل الماضي اللي راح، قولك الأصحاب وين بيكونوا، وين بيكون الدمع والحنين. منرجع منفكر إنه هالحنين مغروس بجبال وبحور ووديان وسهول، وبقمر سهران معنا بجنينتنا ما نحن وياه جيران. بس منرجع مننتبه إنه بهالدنيا مش كل الحلا عنا، وإنه في حلا متل عنا ويمكن أكتر موزع بعدل، والبي اللي متل الله ما بيفرق بين ولاده. حنيننا للبنان مش مرتبط بشي ولا بحدا، هو سر عمره من عمر الخلق، ساكن فينا وما منعرف نشرحه. يمكن لأنه سر، ويمكن لأنه بمدرسة الغربة قدر اللبناني إنه كل سنة ينجح صف بس يدوبل بالحنين. حنيننا للبنان هو حنين لإيدين الله عم تنحت بهالدنيا، هو فكرة، هو خاطرة، هو عتيق فينا أعتق من نبيد عرس قانا، هو نحنا بس بنسختنا الأصلية اللي ما بيعرفها غير الله. حنيننا للبنان هو لما تحضن أمك بعد غيبة عمر، وخلف تجعيدة العمر تلمح الله مارق عم بقلك وينك، رجاع ما الدنيا أم والعمرين غفلة. حنيننا للبنان هو لما كل شي بتعرفه بخليك تفل، بس اشيا جواتك ما بتعرفها بتشدك لترجع، وعود فتش ونبش تطلع، هيدي هي خيطان الحنين.